هذا تاع ال PP مركبينه في ال mano، معناها ما يعديش الغاز من هنا، لان ما يعديش. donc فين يعدي الغاز؟ يعدي لهنا، هذه مسيبه. donc لهنا بما انه في valve، هذا هاو ال valve، donc ما يعديلكش لهنا، ما يخدمش لا PP لا HP. هاو يلزم يكون عنده direct فيه ال mano، ال mano فيه كل l'axe باش يدز لهنا. هذا كيف كيف لهنا لقينا ما فيهاش، مش ما لقيش، لقينا ما فيهاش تاع ال valve هذا، فهمتي؟ ال valve هذا ما ثماش، نحينا عند جاب ربي عندنا كعبه غاديك، نحيناها بدلناها لهنا. donc هو normalement ال sortie نتاع ال pressostat يجي من هنا، هما حاطينه من هنا ملحيه ومحطوطه من هنا، ما عادش عندك manipulation، ما باش تحط ال mano. توا هاي ولات عندنا l'accès، نجم نركب ال mano على روحي منه ومن خاطر عندنا des valves، فهمت؟ عندنا des valves، donc توا نركب هنا ال pressostat نتاعي يركبوا من هنا، وهذه تقعد مسيبه لهنا. نجم من بعد هاو حتى ال mano، شفت في mano فيه l'axe هذا. علاش عاملين l'axe لهنا؟ باش يدز ال valve هذايا، باش كي يدخل لنا يدز ال valve باش يعطيك اقرا ال pression. هو قبل ما فيهاش، معناها هذه حاطين راكبه، معناها normalement ال pressostat راكب في هذه، اليوم عنده حتى indication. déjà هي ال HP لهنا لقيناه ما عادش ما يمشيش هذا، خاطر مباول في بالهم ال HP مضروب، فهمت؟ هذا تباول في باله ال HP مضروب، وهو هذا ما عندوش l'accès نتاع الغاز باش يدخل لهنا، معناها فارغ ما فيش غاز، معناها تخدم l'installation، تخدم l'installation إيه، لكن ما عندناش، ما ثماش pression تتعدى، معناها تنجم توصل حتى هذه تطلع ال pression فيها تتفرقع هذا، معناها تطلع ال pression، الدنيا سخونة برشا، تطلع ال pression تفرقع هذا، ما عندنا حتى indication باش يقص لان ال pressostat اللي هو sécurité، متفاهمين؟